السلام، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. المهم غنرجع ندير لكم بارتي 2 ديال لي زارغيومون لي بور اي كونتر ديال صحاب اولى باك، حيت كيف كنعرفوا كيحطوا سوجي وكيقول لك واش نتوما كونتر ولا بور هاد لو سوجي هذا، وحنا خاصنا نقولوا. المهم ديجا حطيت لكم بارتي 1 غتلقاوها في لاشين، وحطيت لكم بارتي 2 حيت طلبوها في تيك توك. المهم نبداو بلي زارغيومون اللي هنايا ديال بور. اول حاجه عندنا هنايا notre religion islamique nous demande de le ou la pratique. ونقولوا السوجي ديالنا يعني كمثال الا حطينا مثلا هنايا السوجي غادي نحطو aider les enfants، دوك المتشردين. غادي نقولوا بانه الدين ديالنا يعني كيدعينا باش حنايا نساعدوا دوك الاطفال، فهمتوني؟ يعني notre religion islamique nous demande de لو ولا لا براتيك، يعني لو ولا لا كديروا على حسب السوجي اللي عاطينك هما. مفهوم هاد الارغيومون هذا؟ ندوزو لدوزيام ارغيومون. سيت براتيك ابورت لا جوا، يعني هاد لاليغريس راه بحال لا جوا، يعني راه غير سينونيم. اي لو بيان اتر، الراحه النفسيه. سيت براتيك ابورت لا جوا لاليغريس اي لو بيان اتر، يعني مثلا كيف قلت لكم مساعده الاطفال، راه هادشي راه كيجيب لك السعاده وكيتعطيك حتى الراحه النفسيه. راه حنا بطبيعه الحال لا ساعدتي الاطفال راه غتحسي بهادشي هذا. راه كنقول لكم اي سوجي غيتحط لكم في برودكسيون اكريت، راه ماشي بالضبط غير ايدي لي زونفون. تقدر تحط لكم مثلا لا بريير، مثلا الصلاه، شي حاجه فحال هكا اللي كلشي كيكون بوغ، يعني كتكون معاها. ما يعني ماشي يحطوا لكم مثلا لا فيولونس غادي تكون نتا معاها، بالعكس غادي تكون ضدها. المهم دوزو الارغيومون 3. حكا راه ديجا غادي نصاوب لكم ان شاء الله شي برودكسيون اكريت فيها كاع هاد لي زارغيومون هادو باش تعرفوا كيفاش تكون المنهجيه ديال الخدمه. ندوزو للتروازيام ارغيومون. C'est une preuve d'une mentalité ouverte et avance. يعني هو واحد الدليل، يعني دابا هو واحد الدليل اللي كيساعدك باش تقدم وهو دائما مفتوح. C'est une preuve d'une mentalité ouverte et avancée. مثلا كيف قلت لكم مثلا كتساعد الاطفال، راه كتزيد بالمجتمع ديالك وكتكون مفتوحه، فهمتوني؟ يعني يقدر كلشي يديرها. المهم هنايا درت لكم 3 ديال لي زارغومون لي بور، وهنايا حاطه لكم دي زارغومون لي بور هنايا نديرهم معكم حتى هو باش حتى ما شافش الفيديو الاخر يكون شاف هذا. Il joue un rôle très essentiel car il favorise le bien de tout le monde. كيلعب واحد الدور اساسي بحيث انه كيوفر يعني المزيان مع كلشي. مثلا كيف قلت لكم ادي لي زونفون شحال من حاجه بحال هكا. المهم نتوما لي سوجي اللي عطاكم اي سوجي حطوا لكم، ماشي غير بالضبط هادو اللي كنقول لكم دابا. ندوزو لاخر ارغيومون اللي هو الخامس. Se fait des bonnes influences sur la psychologie de l'être، يعني كيعطي واحد التأثير زوين على لا بسيكولوجي دو لاتر، يعني نفسية الإنسان. راه كيف قلت لكم راه لا عاونتي الطفل بان لك متشرد في الزنقة وعاونتي، راه غير نتو دماغك، راه داكشي غيأثر عليك إيجابيا على النفسية ديالك. المهم هادو هما لي 5 ارغيومون اللي قلت لكم تقدروا تستعملوهم. جيبوا ورقة والستيلو كتبوهم لي بوغ. ندوزو دابا لي زارغيومون لي كونتر. هادو ما تكتبوهمش حيتاش ضاربه عليهم هنايا. هادو اللي في بوغ وانا دايره هنايا كونتر. المهم غنعطيكم دابا هنا جوج من لي كونتر حيت يلاه جبتهم جداد، وغنعطيكم كي قلت لكم اللي من البارتي الاولى ديال لي كونتر 5 ارغيومون اخرين على 2 هي غتولي 7. المهم نبداو باول ارغيومون هادي. لا اول ارغيومون سي ان اكت بلوماد باغ نوت ريليجيون اسلاميك. ونقولوا السوجي ديالنا يعني واحد العمل اللي هو منبوذ من يعني من طرف الاسلام ديالنا. مثلا كيف قلت لكم مثلا العنف، يعني واحد العمل اللي هو منفي، يعني الاسلام ديالنا ما كيبغيهش، فهمتوني؟ هذه الارغيومون الاول. دوزو لدوزيام ارغيومون. سيت براتيك ابورت لو مالور. ونقولوا السوجي ديالنا مثلا هاد العمل هذا كيجيب لينا يعني الحزن. راه كيف قلت لكم العنف، راه لا عنفتي شي واحد راه انت غتحس بالتانيب الضمير، دونك هذا العمل هذا كيجيب لنا الحزن. هادو هما لي دو زارغيومون. قليل اصلا في كيحطوا لكم مثلا شي ارغيومون ويقول لكم كونتر. انا كنشوف الاغلبيه كيحطوا دي سوجي كيقول لكم بور. المهم انا خدمت معكم دابا لي كونتر، ناخذ الاحتياط وصافي.
قلت لكم cette pratique apporte le malheur وحطينا لكم هنايا السوجي يعني السوجي اللي حطوا لكم هاد اللي نذكركم هاد لي زارغومون اللي كنقول لكم دابا اي سوجي كيمشيو معاه بان لك نتايا سوجي زوين غدير بوغ غتقول لي زارغومون اللي وريتكم دابا ديال بوغ بان لكم سوجي خايب راه غادي نديرو كونتر هاد لي زارغومون هادو ندوزو دابا troisième argument les contre. Cela affecte négativement notre psyché et notre vie quotidienne. كتب لكم انا بالعربيه يؤثر سلبيا على الانفس ديالنا وحياتنا. نفس السوجي ديال العنف راه غيأثر علينا. Il est complètement opposé à notre culture et notre religion islamique. مني درت لكم هنايا الشرح بالعربيه راه دونك هاد الفقره شارحه راسها براسها. يخالف البيئه ديالنا والثقافه الاسلاميه. Il prise les lieux familiaux. Il prise les liens familiaux اسمحوا لي. يعني كيحطم العلاقات الاسريه. Il contribue également au retard de la culture du pays. يعني كيرجع بالبلاد اللور الا مشيتي نتا عنفتي شي شخص ولا اخر عنفو والناخر تا هو عنفو راه غادي ترجع للبلاد اللور. Cela a un impact négatif sur l'individu et la société. يعني كيكون واحد الحاجه اللي هي سيئه على الشخص وعلى المجتمع كامل. المهم هنايا غنكونوا سالينا لي زارغومون ديال كونتري بور. ان شاء الله غنخدم معكم كيفاش نصاوبوا برودكسيون كريت حيت كيقدروا يكونوا حاطين لكم سوجي يقول لكم واش نتوما كونتر ولا بور ولا يقول لكم هاد الفئه كتكون بور وهاد الفئه سمحوا لي كونتر وانتوما هضروا عليهم بجوجهم. المهم ان شاء الله غادي نخدموا برودكسيون كريت لصحاب اولى باك ويكون خير ان شاء الله والسلام عليكم.